عليكم. هاي جتنا مرة، حي الله، هلا اهلا وسهلا، هلا حياك الله يا بعد قلبي، هلا بيك خاله، نورتي تاهيني. هذه هذه هو الله يحفظ لك وليدك ان شاء الله. هلا هلا هلا، مشكورين مشكورين، حياك حياك الله. هلا بام نعيم، باع ابنها باع ابنها. لا لا تفضلوا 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 يا يمه. وشاوين اهله يزتونا بعربه، وشاوين اهله يزتونا بعربه، بالنص بالنص، وشاوين اهله يزتونا بعربه، وهذول اهل التوفق واهل الفرابه، يزتونا بعربه، يزتونا بعربه. عاون امك ولك عاون امك. وحده من الحماية شايله اليوم، شايله اليوم، ها ها شايله اليوم. استريح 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 استريح. الله يساعدك. تعبانة امك؟ تعبانة؟ الله يرحم ابوكم ان شاء الله، يرحم والديك. مرة مرة الميتة، مرة مرة الميتة. الله يرحم ابوكم. رحم الله والديك. ابوكم ان شاء الله الله يرحمه. بليلة ولك جيت ولقيت الباب مسدود. ولك جيت ولقيت الباب مسدود. ادري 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 وشك اسود ادري. ولك ولقيت حبل القطع مبدود. عذرا حامل ما اقدر ستة ما اقبلوا. وانا اخوك يا انا صغير صغير غاسل وشك بعد خاطر. تعاون تعبانة. اخي يما اخي يما اخي يما، تدرون ايش قد مشتاق لامي. هي وجهت روح الله يرحمها. خلصتها بالربا بالربا. يا يما هذا ترى استنى ولك ابو التيوس ما عندك غيرها. وين يردون وين يردون. شنو يا خال هالسربته ممنوع انا وابني نبكي هسه. لك مال مني مال مني لقيت اخوي ومال مني يا يمه يا اخوي. وعباله خذني وعباله قلة وياك خذني. اي والله يمه اي، خلي يسمعون خلي يسمعون يمه. غمه الغمته ولك شيله جديدة وهدم عندي وغمه عندكم بس. انا على امي اخر يوم انا طلعت من يمه. احنا اخوان بس ما نشابه، همنا كانت مو زينة. خلاص نغم. الصبح يا العصر كلهم يا يمه. ولبس انت تصور ابو جواريبي. ولبس الخواجل هاي كلهم. والله يمه وجع الطلق يا الولد عنهم يا يمه. وغمه خلينا نحكي. انا شي على بابا. شو اسمه الوالد الله يحفظه؟ بابا بابا اي بابا. نحن بابا ولا جيب الابو ماكو بغلاته. اما ادري ابونا انشلبتوا على الموت. تدري كان ابونا؟ كان قل لي ابونا كان مدللني. اي مبين لازم مبين عليك. الزيارة ونقعد عدر في المنارة. هذا التصوير اللي معلق شو اللي بيه؟ شو اللي بيه؟ صدق يما ويا صدق يما. ما تروح على ابونا، ما تروح ما تروح. انا التصوير اللي معلق شو اللي بيه؟ اي ما عاد روح. اي هاي ابوي انا اريد اللي يحاجيني وحاجيني. ولك درب النجف لو فات لو فات. اي والله. ولك شنو رقبتك كلها وسخ صير هيك؟ وغابت شمسنا وعدمه الماء. طلع مخي وينا ولك محمله وحمل بنات شبيد على امر الله وجس. خاله امكم موتة تجيبون لنا مية، يجيبون لنا من نعلع لامكم انا موتة. على ابوي، على ابوي. هو ابوك انا ابوك نعلع على ابوك، امك مش مفتهمه منها، ابوه ابو التيوس. بالمغسل طرحناها حلينا شعرها ودليكنا. ابو السوب لا طبعا نسوان فاسد خيولي. يا ولي بالمغسل طرحناها حلينا شعرها ودليكناها. حطوها خالاتك مصلخات. حلوة والمغسله تعجبت بيها. اي والله يما صدق يما. يما صدق حلوة والمغسله تعجبت بيها. اي والله. بالديوان رفعت راس راعي يا مدلوله تسوين الوان. عم انت تحكين علينا هذا ما يعجبنا لك. هو شنو بطرق الماء؟ والغدا جاهز. هذا شو اكله؟ هذا هي شيء ما تكفي. لا معليش متغدي عم. لا روح ابوك ما متغدي. لا ابوي متغدي. لا روح ابوك. عم تردين غدا؟ روح امه ما متغدي. ابوي خلصنا فلشنا. اخذنا اليوم اخذنا. فلشت. ايه. كم جزر اسود فلشت. وانا صار لي ساعة الطم على امك. قوم انا قوم. لا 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 عم لا لا روح اطيح بيا سكر اطيح. اطيح اجيهم بيا سكر شيل ولك. بعملها شيل ولك. تعال رجعوها. لا عم صبوا له صبوا له صبوا له صبوا له صبوا. حامله واريد امشي ويا اهل الغريريه ومحامله واريد امشي ويا اهل الغريريه احد ما عين لو على النازل بي او محامله واريد امشي ويا اهل الغريريه او محامله واريد امشي ويا اهل الغريريه اشون السطر ويضحك علي او محامله واريد امشي ويا اهل الغريريه او محامله واريد امشي ويا اهل الغريريه. لا تنسانا خل امي تون. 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 ويا دكتور فك لي الباب والد ترتاح. اي والله والد ترتاح حاجيها. ويا دكتور فك لي الباب والد ترتاح حاجيها. بنت العيارة ما عيارة وبيها ويا دكتور فك لي الباب والد ترتاح حاجيها. ويا حبايبنا صلى على محمد واستريح نحم الله واديك نصبوا الغدا. يلا يلا. وين طبيت؟ بعزوين طببك هنا حبيبته الجديدة. طبيت وش فرخ فيل. منعيم بعد خاطرك. شلونك يما؟ احنا اليوم والله الله على والديك. انا بخدمتك. سلمنا على امك وابوك. وان شاء الله جايات هواي. ما عندي شيء فارغة. تعال وين رحت؟ خذاها خذاها. ان شاء الله عيال بيت عيال بيت. هذا الزلمة ما اعرف شلون جازي وحق الحسين. هذا الزلمة غير عم انت ابقى مطلوب لك الاخر يوم من عمري. كفيلك العباس. نايف حبيبي. ورافع راسي يا حبيبي انت رفعت راس والله. الله ما قصرت يا بعد يا بعد قلبي. حاط حمرة ومسكره عبودي الاسمر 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 حاط حمرة ومسكره اقعد عليه باس وكسير الكبار حاط حمرة ومسكره عبودي الاسمر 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 حاط حمرة ومسكره. عقل عباس تاج. انتم ضاعت السادة للزلمة السادة. هسه بلشنا اغراضنا وراح نرجع. شوفوا كلها تجي تتونس وتطفر، كلها تتونس وتطفر، يبقون يا هم بيت رشيد طايحين بيها. الناصريه خطيه هم واهل الناصريه. تعال لا ربعنا. لا هذا اخر واحد ابو حميده. كلها تجي تصور وتروح، تبقى للناصريه وبيت رشيد. شوفوا هذا قيصر اخوي. بالسلامة بالسلامة يا بيت ريشك، بالسلامة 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 يا بيت ريشك بالسلامة. الله يحفظكم، مشكورين ابو علي، مشكور مشكور يا اخوي. الله يحفظك يا بعد روحي، عيد حبيبي، مشكورين. الله يحفظك حبوس، الله يحفظكم، مشكورين. الله يحفظك. بإيمان الله، باي باي. يا الله يا الله نايم، يا الله. صباح الخير. وهسه قعدنا وهذا ريوقنا من دون الواد نباع على زوين. العب لذيذ. مشي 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 يواهم الله. دوحي دوحي شلون اجواء البر؟ حلوة حبيتها؟ انا حبقى اسبوع. راح تبقى اسبوع؟ ويقعد الوحش كبيرهم. بونجور. اخ يا ابويا. ها؟ جيبوا الريوق يا شنو؟ بونجور. يعني صباح الخير بالفرنسي. ايوه بالفرنسي. يلا قوم.